في الحلقة دي فريق نزار جامعة الخرطوم لمقابلة دكتور إسماعيل حسين منسق برنامج اللغة اليابانية بالمعهد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. طبعا أنا إسماعيل حسين فضل عيسى. نعم. من مواليد ولاية جنوب دارفور، وتلقيت فيها التعليم الأول، ثم بعد تخرجت في كلية الاقتصاد دراسات الاجتماعية في عام 1982. في عام 1986 حصلت على منحة من الحكومة اليابانية اللي هي منحة بامبوشو. ثم ذهبت إلى اليابان. كانت فترة خصبة جدا في حياتي. شرق آسيا. كيف تأسس برنامج اللغة اليابانية في السودان؟ في تلك الفترة وفي تلك الدفعة أنا الوحيد كنت من أفريقيا ومن الشرق الأوسط، وما كنت حقيقة أعرف شيء عن اللغة اليابانية. كل ما كنت أعرفه وأنا في طريقي من الجامعة إلى مطار الخرطوم كلمة واحدة أحفظها، وهي كلمة مشمشي، وذهبت. لكن شعرت أن هناك فارق كبير بين كسبي في اللغة وبين كسب الآخرين. بعد فترة اكتشفت أنه معظم إن لم يكن جميع الدارسين درسوا اللغة اليابانية في بلادهم قبل أن يأتوا إلى اليابان لفترات متطاولة، ولذلك كان هذا واحدة من أهم الدوافع في أنه عندما أعود إلى السودان لابد من التأسيس لتدريس اللغة اليابانية حتى نفسح المجال ونتيح المجال للأجيال القادمة أن لا تعاني مثل ما عانينا نحن. ما هي المراحل التي مر بها برنامج اللغة اليابانية في السودان؟ حقيقة كانت في بدايات متواضعة بعد ما أنا عدت من البعثة بصفة نهائية، وبدأت في تدريس اللغة اليابانية. واحدة من متطلبات النجاح في دبلوم الدراسات الآسيوية والأفريقية. ثم بعد ذلك امتدت الفترة إلى أن رأينا أنه نعيد التجربة مرة أخرى لكن بطريقة أفضل، وهناك اتصلنا بالسفارة اليابانية وبمنظمة جايكا. بداية جاءت الأستاذة كيومي وقضت معنا حوالي 10 أشهر، وبعد ذاك عقبتها الأستاذة أكاني وقضت معنا 2 سنين، ثم جاءت من بعدها عقبها الأستاذ كوريتا. أيضا هناك أستاذ أوزاوا اللي هو كان هو يجيد تدريس اللغة اليابانية، ولكن جاء متطوع في مجال تنمية المجتمع. عاد إلى اليابان وخلفته الأستاذة كانوكو، ثم عندما غادرت خلفتها الأستاذة يوري ناكامورا. وبالتالي نحن الآن نحسب أن الكورس قام على أرض ثابتة وعلى قدم راسخة، وبالتالي نتمنى أنه تتطور التجربة إن شاء الله وتمتد. ماذا عن الأنشطة والفعاليات التي صاحبت البرنامج؟ الكورس في الواقع لم يقتصر على تدريس اللغة اليابانية وحسب، ولكن من البداية أيضا كان عندنا دائما الرؤية في أنه الكورس يتسع ليشمل مناشط مختلفة ويكون انفتاح حقيقي على اليابان. ولذلك جاءت فكرة الاحتفاء بيوم اليابان في السودان، وفعلا فتحت المجال، واكتشفنا أنه الذين أقبلوا من الدارسين والدارسات الذين أقبلوا وسجلوا لدراسة اللغة اليابانية هم مجموعة من الموهوبين. وجاءت فكرة تقديم السودان أيضا إلى اليابان، وبالتالي عملية تبادل ثقافي حقيقة، ليس حركة في اتجاه واحد ولكن حركة في اتجاهين.
وثم أيضا جاءت فكرة الخطابة باللغة اليابانية، وأيضا ليس هذاك وحسب، ولكن هناك أيضا مناشط أخرى يعني تتمثل في على سبيل المثال مسابقات الجودو مثلا، وأيضا مسابقات الخط الياباني، وهي كلها تأتي في إطار حقيقة توسيع دائرة الاهتمام بالثقافة اليابانية، وأيضا وبجهد يعني حقيقي من الدارسين والدارسات من أبناء السودان. ثبت بالتجربة أبناء السودان وبنات السودان حقيقة على قدر التحدي وعلى قدر المنافسة، يعني ليس على مستوى العالم العربي وأفريقي، ولكن حتى على المستوى العالمي. رسالة أخيرة توجهها لكل دارسي اللغة اليابانية. رسالتي الأخيرة لدارسي اللغة اليابانية المسجلين في الكورس والذين ينتظرون في التسجيل أن المستقبل أمامكم حقيقة واعد، فأنا أتمنى أنه الناس ينتهزوا هذه الفرصة، وأنا ما عندي أدنى شك بأنكم تكونوا قدر المسؤولية، وأتمنى لكم كل نجاح. نعم.